يستعد فريق فنربخشة التركي الذي يواصل حركية الانتقالات الصيفية بأقصى سرعة لبناء فريق قوي للموسم المقبل للانفصال عن لاعبين نجمين هما الدولي سفيان إمرابط والبرازيلي رودريغو بيكاو الذي لم يلعب إلا قليلا هذا الموسم. وتفيد الإنباء التركية أن سفيان أمرابط كان من أهم صفقات فنربخشة الصيف الماضي بعدما أعير من فيورنتينا مقابل مليوني يورو لمدة موسم واحد مع خيار شراء إلزامي بقيمة 12 مليون يورو. ومع ذلك لم يكن أداء اللاعب كافيا لتجاوز التوقعات الرسمية، حيث اضطر فنربخشة لدفع كامل المبلغ مقابل أمرابط. وفي غضون ذلك بدأ فنربخشة البحث عن لاعب وسط ويحاول ضم توماس بارتي إلى صفوفه. ومن جانب آخر يحظى سفيان أمرابط أيضا باهتمام كبير من نادي نابولي وأتلانتا الإيطاليين وأندية أخرى في المملكة العربية السعودية. كما يحرص فنربخشة على بيع اللاعب المغربي مقابل مبلغ يقارب 12 مليون يورو التي دفعها النادي مقابل الصفقة. وفي خبر آخر، حكيمي مستعد لمواجهة ميسي في معركة حامية الوطيس. تدرب باريس سان جيرمان هذا اليوم السبت في أتلانتا على 4:45 مساء استعدادا لمباراة الغد الأحد ضد إنتر ميامي على ملعب مرسيدس بنز في أتلانتا ضمن دور 16 من كأس العالم للأندية 2025. وفي نفس الإطار سيختم الدولي أشرف حكيمي مرانه الاعتيادي في أفق مواجهة خصمه ليونيل ميسي الذي جاوره في السابق بالنادي الباريسي مع خلفية التهميش الذي طاله من ميسي على مستوى التجاهل في التمريرات وصناعة الفرص وغيرها من الصدامات المرئية والصامتة بين الطرفين، سيما من ميسي الذي لم يكن ليرى تالق حكيمي في رواقه الأيمن، وهو ما يتأكد اليوم عندما رحل ميسي ليصبح حكيمي سيد باريس سان جيرمان مع ديمبيلي المفترض أن يكون حاضرا في سهرة الغد الثأرية، وهو نفس التأثير الذي سيطال المدرب لويس إنريكي والذي يحمل ذكريات سيئة له مع البرغوت الأرجنتيني. شكرا جزيلا على ثقتكم وإلى اللقاء.